حنا هضرنا على لو ريجيس داندكس اكس و ايكغيك. ها هنا فين بيبان الدور ديالهم. هاد لو مود لي ريجيس اندكس و اكس و ايكغيك تنهضرو عليهم في لو مود دادريساج اندكسي. هانتوما لو مود دادريساج اندكسي. اسي هاد لو مود دادريساج اندكسي عوض هاديك لادريس اللي تنديرو فيها اللي تنديرو بوا فور لي بوا لي سور 16 بيت. عوض هاديك لادريس تنشدو واحد لا باز بليس ديبلاسمون، وهاديك لا باز عندنا هو تيمثل هذاك لو ريجيس، والديبلاسمون هو بحال قلتي. هانتوما ناخدو اكزومبل بو بيان كومبروندر لي شوز. ها ناخدو مود ادريساج اندكسي، مود ادريساج اندكسي، اندكسي. هانتوما دابا في الحاله العاديه اللي كانت عندنا كنا تنديرو ال دي ا، كنا ناخدو هانتوما هنا كنا ناخدو نديرو ال دي ا ال دي ا وتنديرو دولار وتنديرو لادريس فاش كاينه 4000. دابا سيدي قالك لا، عوض نبقاو نكتبو هاد 4000 لادريس، كاين واحد لو مود ادريساج اندكسي كيا دو روجيس اكس يغري، خصنا نكسبلواتيهم في هذاك لو مود ادريساج اندكس. دابا غادي نمحيو هاد 4000 وغادي نديرو فيرغول تنديرو لا باز، ولا باز ريبريزونتي بار لو مود هادوك لي روجيس اكس ولا يغري. حنا غادي نديرو اكس، دونك ال دي ا فيرغول اكس غادي اش تمثلنا؟ غادي نشارجيو لاكيميلاتور ا بلا دوني بوانتي بوار هاد لو روجيس بلا دوني بوانتي بالكونتوني تاع هاد لو روجيس اندكس اكس. ما فهمتوش ياك ما فهمتوش؟ يعني خصنا واحد ليكزومبل بور بيان كومبروندر لي شوز. ها نتوما نجيو لهنا بور بيان كومبروندر لي شوز. اش عندنا؟ ال دي a virgule x charge modo a avec la valeur dans l'adresse et le contenu de l'index x. ها ما فهمناش ايش قال لك اسيدي؟ غادي تمشي لاكس، ها انت الاكس فين هو اكس؟ انا لاكيميلاتور اكس ها هو. غادي نمشيو لداخل ديالو الكونتوني ديالو. واش هاد الكونتوني هو اللي غادي نحطو في لا، هاد الكونتوني يلا تلقاو فيه لادريس. هانتوما مشينا للروجيس داندكس اكس، غادي نلقاو فيه لادريس. من بعد حيت لقينا لادريس غادي نلقاو واحد الكونتوني، وهاد الكونتوني هو اللي غادي نحطو في فهمتيني؟ بحال غير بحال بغا يطولوا عليهم القضيه، ولكن سي ان مود ادريساج كنفلو بيان سي كومبروندر، حيت عنده واحد ليزيزاسيون. من بعد غادي نشوف واحد بزاف، حيت يكون عندنا لي بوكل تيكون مزيان هاد لو مود ادريساج اندكسي. عوض نبدا نكتبو 4001 4002 كل ساعه نبقى نشارجيو تنديرو واحد ال دي ا فيرغول اكس بليس، وتتبقى هذيك هاد اكس تتبقى تانكريمونطا بوحدها بلا ما نبدا نكتبو 4001. نبقاو يتعاود داكشي تنديرو ال دي ا باغ اكزومبل ال دي ا فيرغول اكس بليس. غادي نشارجيو في المره الاولى غادي نشارجيو ا بالكونتوني ديال لادريس بوينت با اكس كي ا باغ اكزومبل. غندوزو تاني هذا تانكريمونطا لينا هاد اكس غتولي اكس بليس 1. غندوزو تاني لاكس بليس 1. غادي نشوفو تاني هاديك لادريس اكس بليس 1. غادي نشوفو لداخل ديالها غادي نلقاو واحد لا دوني. هاديك لا دوني من بعد غادي نحطوها في هاديك لاكيميلاتور في لاكيميلاتور ديالنا. Je crois que j'ai bien essayé de faciliter les choses pour bien comprendre. Si vous avez des questions, n'hésitez pas de le poser après. حنا بغينا ندير لكم غير واحد الانيسيجي بور غير باش تفهموا شويه تكون عندكم واحد الايدي كومون سا سباس لي شوز. وعرفت انا بزاف بليزيور جون نو كومبرون با لو مود ادريس، بس غير تعطيه شويه الوقت. سي تري سامبل. كما قلنا عندنا ال دي ا فيرغول اكس سي شارجي لاكيميلاتور ا. تنمشيو هذاك لاباز اللي عندنا هو لو روجيستر اكس،
تنمشيو لداخل ديال هذاك لو ريجيستر تلقى واحد لو كونتوني، هذاك لو كونتوني ماشي هو اللي غادي نحطو في هذاك تيمثل لينا غير لادريس اللي غادي نلقاو اللي هي اسكيزموا غادي نلقاو واحد لادريس، وهذيك لادريس دودون اون فا تروفي واحد لا فالور ديال لا دوني، وهذيك لا دوني هي اللي غادي نحطو في لاكيميلاتور. هذا تيتسمى لو مود دادريساج اندكسي. علاش اندكسي؟ حيت تنخدمو به بهادوك لي روجيستر اللي هضرنا عليهم بريسيدامون اللي هي اكس و اي سامبلومون. هانتوما بوغ فوار لي شوز هادشي اللي كنقول لكم لوتيليتي ديال المود دادريساج اندكسي. هانتوما كيفاش تشوفوا ال دي ا فيرغول اكس بليس. في الاول اش غادي نديرو؟ غادي نمشيو اسيدي لا باز اكس اش غادي نلقاو فيها اكس اكس، غادي نمشيو هذيك لادريس اكس اكس غادي نلقاو فيها واحد لا دوني، غادي نجدو هذيك لا دوني غادي تلقانا ا الا كانت شي بوكل من بعد غادي بحال في السي من بعد حاتين غادي نرجعو غادي نشارجيو هاد المره ماشي غادي نمشيو لادري ماشي غادي نمشيو لاكس اكس اكس، غادي نمشيو لاكس بليس 1 عوض مثلا نبدا نكتب كل ساعه شارجي افيك فيرغول شارجي 4000 شارجي 4001 نيشان هو تانكريمونطا. غادي نمشيو هذيك فين تانكريمونطا اللي تلقينا هذيك لادريس نشدو هذيك لا نوفيل دوني اللي عندنا وهي اللي غادي نحطو في هذيك لاكيميلاتور. بحال قلتي واحد البوينتور تيتحرك، هذا هو ليتيليتي ديال هذاك مود دادريساج عندك بحال واحد البوينتور كيسي دو بلاص. و سيغتومون لوغسكون اونتيليزي دي بوكل، وهاد لي بوكل غادي نشوفو ابخي ليتيليتي ديالهم من بعد، حيت كاينين دي بروغرام بحال السي تنخدمو بدي بوكل حتى في لاسومبلور تنخدمو بدي بوكل بوغ رياليزي دي بروغرام و دي بروغرام بوغ on va le manipuler pour notre cas. C'est bien. دابا خصنا واحد l'exercice pour bien comprendre هاد لي choses. غنخدمو بواحد l'exercice basique سي بانال. دونك غادي نخدمو بواحد ليكزامبل بازيك pour bien comprendre واحد l'exercice basique. par exemple طلبوا منا faire la somme ديال 45 avec la valeur 36 et stocker le résultat dans l'adresse 2000. كما تلاحظوا هاد لا دوني 45 فين كاينه في لادريس 1500 وعندنا انسي 36 ايكال كاينه في لادريس 1520 وطلبوا منا نستوكيو لو ريزلتا ديال هاد لا سوم نديروها في 2000. دونك اي بروغرام تنبغي نخدمو به في ميكروسوفت ديما تنبداو بلو جي بي دو بروغرام، ولو جي بي دو بروغرام عادة تكون هي تنديرو org 00 هادي لو جي بي دو بروغرام. اش طلبوا لينا هما فيغ لا سوم دي 46 افيك 36. دابا خصنا كيفاش نخرجوا هذيك لي دوني ونديروا لا سوم ومن بعد ستوك لي ريزلتا. وحنا تنقولوا اي اوبيراسيون تنبغي نديرو تيجينا في بالنا هذوك لي زاكيميلاتور ا و بي. دابا غادي نديرو تيجينا في الديل ديالنا خصنا نشارجيو واحد لاكيميلاتور بهذيك لا دوني. دونك مثلا ناخذ لاكيميلاتور نديرو شارجي لاكيميلاتور هذيك لا دوني 45. باغ انا عجبني الحال بغيت نخدم مود دادريساج ايطونجي فين كاين هذيك حيت ندير فين كاين هذيك لا دوني كاينه في لادريس 1500. دونك غادي ندير شارجي لاكيميلاتور avec le contenu de pointé par l'adresse 1500 حيت حنا بغينا لا دوني 45. دونك غندير لادريس 1500. احنا دابا مشارجينا هذيك لا دوني 45. حنا اش بغينا هذيك لا دوني بغينا نزيدوها ل 46. دابا تيجي على بالي غادي ندير لاديسيون دابا حيت عندي 45 خصني نزيدها. دونك غتيجي لنا على بالي هاد لانستركسيون اد غادي ندير لاديسيون ديال لاكيميلاتور اللي حيت هو دابا لاكيميلاتور اش فيه في الداخل فيه لا دوني 45. دابا بغيت نشد هذيك لا دوني 45 ونزيدها ل 36. دونك اد خصني نزيد ليها 36 و 36 باغ اكزومبل كاينه في لادريس 1520. توجور بغيت نخدم مود ادريساج
كي ايطوندي ديما خصني نرد في يجيني في بالي هذوك لي مود دريساج، طلبوا لي مود دريساج ايطوندي نخدم بهاد لا مانيير، وتيبقى هذيك مساله حريه الا خلى لك المجال اوفير. vous pouvez travailler dans n'importe que le mode dressage qui va nous permettre d'aboutir le même résultat. Donc par exemple moi je veux travailler avec le mode dressage étendu, donc on fait ADDA chargé بهذيك لا فالور 36 اللي كاينه في 1520. هذا دابا اش درت انا؟ درت النص ديال لا كيسيون اللي طلبوني في الاول، فيغ لا سوم دي 46 افيك 36. دابا بقى ليا نستوكي هاد لي ريزولتا اللي خرجت لينا، وهاد لي ريزولتا فين كاينه؟ مستوكيه توجا في لاكيميناتور ا، وفين بغيت كاين هاد لي زعما هاد لوبيراسيون درت لا سوم هاد ديال كاينه في ا، ولكن حنا بغيت هاد نستوك هاد لو ريزولتا، بغيت نستوكها في لادريس ا. دونك غادي ندير اس تي ا STA STA tout simplement في l'adresse 2000 هذاك شي سامبل، غير خصك نبداو الا فهمتيني باز من بعد داكشي غادي يجي لك طري سامبلومون. المهم نتمنى يكون هذاك واخا ما شرحتوش مزيان يكون غير واحد الانطلاقه بور بيان كومبروند ابري، غير هذا تيمثل غير لي باز البازيك، واحد ريزومي بازيك. غادي نلوح لكم واحد PDF هو فاش كاين لي سورس كاع دي دي اس في بليزيور دي زيكزارسيس سون كوريجي، وان شاء الله نتمنى انكم فهمتوا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.